البداية أشكر الجميع، جميع من حضر مؤازرة لجميع الأخوة المشطوبين اليوم بقرار جائر، والشكر كذلك موصول لمضيفنا الليلة أخوي مساعد قريفة، وأسأل الله التوفيق له. اليوم الناس متضامنة على قرار الشطب، بس مجرد أن يسمعوا أن يشطبونه جميع الناس متضامنين، سواء الحاضرين وجوه النير الموجودة اليوم أو من خلال وسائل التواصل الاجتماعي. الناس تضامنت وهي ما تعرف حقيقتين اليوم، وهذا الكلام موجه لأهل القانون وله بشكل خاص وأهل الكويت بشكل عام. ترى حنا اليوم مشطوبين بقرار بدون سبب، هذا الأخواني موجودين، مع احترامي لكل من تكلم أو تحدث، ترى حنا اليوم ترى مشطوبين فقط. ينشطب السيد خالد شخير المطيري من الترشح في انتخابات أعضاء مجلس الأمة المقرر إجراءها في تاريخ 29/9 فقط، بدون سبب. تخيل، يعني لو حاطين مثلا مسيء إعادة الخطاب نقبل، بس ما هو من المقبول إنك تعطيني ورقة وتقول هذا القرار إنك أنت لا تستطيع خوض الانتخابات. ليش؟ عطني السبب، أنا بروح محكمة، ليش شاطبني؟ وهذا خلل كبير في القرار. الخلل الثاني وهو خلل أكبر من الخلل الأول. طبعا بعد ديباجة القرار كاتبين وعلى مذكرة اللجنة المشار إليها المؤرخة 7/9، بمعنى حنا مشطوبين من اللجنة بتاريخ 7/9. اللجنة رفعت قرارها وهذا الكتاب قرار الشطب، نحن مشطوبين من الانتخابات بتاريخ 7/9. ليش يتوقع القرار اليوم؟ أنا لو شاطبني ب 7/9 ممكن اليوم تاريخ 3/9 ردتني للمحكمة، لكن ليش ظل هذا القرار حبيس الأدراج وتوقع اليوم بتاريخ 13/9؟ شو اللي بتوصلوا له يعني؟ حنا نعرف ترى كل اللي شطبوا بالفترة السابقة كانوا يشطبون تحت بند ما عنده رد اعتبار. حنا كلنا عندنا رد اعتبار 3 سنوات. الأمر الآخر أن هناك، أنا أذكر الأخ أنور الفكر والأخ عايض بخوصة أخوي خالد النيل، عندما شطبوا جاء في نص حكم التمييز أنهم لم يستكملوا حسن السير والسلوك 3 سنوات ويحق لهم خوض الانتخابات بعد شهر 5 2021. هذا حكم تمييز وفقا للكلام اللي قاعد يصير. هو القصد اقصاء ناس معينين، يقولوا لنا من البدايه من 7/9 انتم مشطوبين، ونروح يطلع اليوم 13/9 يطلع قرارنا من المحكمه. لكن شنو القصد وشنو الفكره؟ انك انت تاخرنا قبل الانتخابات باسبوعين وتقول روح المحكمه. هذا النهج ما عاد اصبح مقبول. اليوم الناس كلها متفائله من العهد الجديد ومن حكومه الشيخ احمد النواب، لكن هذه الاجراءات اللي قاعده تصير تخلي الناس تقول ان التفاؤل ما هو في محله. امر اخر ومهم جدا، ما هو بس متعلق في قضيتنا هذه، في 5 حوادث تم شطب نواب، ما هم مرشحين، نواب. الحالة الأولى، وهذه حالات عامة يعني لا ضير في الحديث فيها، يعني النائب السابق خالد ميدير الله يشافيه شطب ب 2011 أو عفوا تم التصويت على عضويته في 2011 و2016. كان هناك أحكام عرض رئيس مجلس الأمة الأحكام على المجلس وكان بالتصويت، بمعنى أن القرار النهائي كان للمجلس. تم التصويت على خلفة ميدير وإبقاء عضويته ب 2011، كذلك تم التصويت عليه مرة أخرى وإبقاء عضويته في 2016. الحالة الثانية كانت الجمعان حربش
ووليد الطلطبائي، كان عليهم أحكام، وجاء رئيس مجلس الأمة وقال لهم تصويت. صار التصويت اللي تذكرونه، وتم إسقاط عضوية جمعان الحربش ووليد الطلطبائي. الحادثة الأخيرة والأهم حادثة الدكتور بدر الداهوم. بدر الداهوم نعم كان هناك حكم محكمة السورية، وبالمناسبة يعني قضية إن احنا ما عندنا سبب واضح ليش طولنا. إن كان بعدين مستقبلا بيكون حكم بدر الداهوم، احنا ما لنا علاقة بحكم بدر الداهوم. احنا ترديد خطاب، وبدر الداهوم قضية أخرى، فما يجوز القياس. أرجع على موضوع شرط بدر الداهوم. بدر الداهوم كان يعني صدر بحقه حكم المحكمة الدستورية، بس اللي يسقط عضويته مو المحكمة الدستورية، اللي يسقط عضويته مطلقة نفسه بالغالب. جاء قال عندي قرار محكمة وضرب المطلقة وقال تسقط عضوية بدر. اللي بوصله للناس وللشعب الكويتي إن القرار النهائي في موضوع الشطب عند رئيس مجلس الأمة. مرزوق اللي طق المطرقة وقال بدر تسقط عضويته هو نفسه مرزوق اللي سمح بالتصويت على عضوية جمعان وعضوية وليد الطلطبائي. بالنهاية احنا رايحين للمحكمة وواثقين من سلامة موقفنا القانوني. يعني أنا أعتقد بس المحكمة وجهة نظري إن تعرض عليها هذه الورقة اللي ما فيها أي سبب، وهذا أمر معيب في قرار الشرط. تشطب ناس فلان مشطوب بدون أي سبب. الأمر الآخر اللي بإذن الله راح تاخذه بعين الاعتبار المحكمة قضية تأخير القرار، قرار اللجنة 7/9 قرار الشرط 13/9 للتأثير على الانتخابات، وهذا تدخل واضح، واعتقد الشعب الكويتي واضح ومنتبه لهذه الامور. في الختام انا كل ثقه باذن الله باراده رب العالمين يفعلون ما يفعلون. يعني انا عندي قناعه تامه، واعتقد اخواني يشاركوني هذه القناعه، واعلم ان الامه لو اجتمعوا على ان ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجدت السماء. هذه ثقتي التامة إن بإذن الله إن سوف ننصف في المحكمة وسنعود، ولكن الرسالة للحكومة الحالية والقادمة إن هذه الأساليب أنتم شفتوها بالفترة السابقة، شفتوا الحكومات السابقة وشفتوا رئاسة مجلس الأمة السابقة قاموا بمثل هذه الأعمال. اليوم هذول وين؟ من ارتكب كل هالتصرفات في الحكومات السابقة وين اليوم؟ أنا أتمنى أن المرحلة القادمة لا تخذلون الشعب، اتركونا كسياسيين، ترى الشعب متفائل في هذه المرحلة. لا تخذلون الشعب وتجعلون الشعب يرجع في كلامه في قضية التفاؤل الزائد. نحن أمام اختبار واستحقاقات قادمة، وبإذن الله أنا كلي ثقة في المرحلة القادمة أن سينصفنا القرار. والسلام عليكم ورحمة الله.